السلام عليكم ورحمة الله الإخوان الأخوات. كما تتشوفوا دابا حنا متواجدين في مركز المعارض اللي كاين دابا هنا في الدوحة، اللي تيتباعوا فيه التذاكر. نشوفوا هذا الأخ هذا اللي جا من مدينة مراكش، سي محمد العبوس. سي محمد العبوس، واش بان لك اخويا في التذاكر ديال مقابلة المنتخب الوطني ومنتخب الاسبان؟ كي درت لاحظ الاخ ديالي وشوف جميع المغاربه، حنا جينا من المغرب اسبوعين هادي، حنا هنا في قطر ودخلنا كاع المقابلات، تفرجنا في من هذه المقابلة هادي. جميع المغاربة حتى واحد ما لقى التذكيره ديالته. التذكيره ولات ب 10000 درهم، 15000 درهم باش ولات. ديال اش وما هاد لقيناش. التذكيره اللي ولات ب 10000 درهم؟ ديال 100 دولار؟ المنتخب. ديال 100 دولار. 100 دولار ولات ب 10000 درهم، 15000 درهم. وبهذه المناسبة كنطلب من السي فوزي لقجع باش يدخل حتى هو لان المغاربة مكرفسين هنا، ما لقاوش ورقة نتاع بغا يقطعوا فلوسهم، عندهم فلوسهم، ما بغاش شي حاجة gratuite ولا شي حاجه، بغا يقطعوا فلوسهم. وقال لك راه خرجت واحد 5000 تذكيره، حتى شي تذكيره ما خرجت، حتى شي واحد ما قطع شي تذكيره. كلشي قطعوا الهنود وقطعوا هذاك الشيء وتيعاودوا فيها البيع marché noir. هما هناك، شوف هنا لاحظ كلشي كاع الهنود كاينين هنا، يسحب marché noir اللي كاينين. هو تيبدا 100 دولار تقول لك 1000 دولار، يعني راه بزاف هذا الشيء. وكنطلبوا من الناس باش تجي الجميع المملكة المغربية باش يدخلوا لنا في هذا الشيء ويشوفوا لنا من حالات المغاربة هذه.